لي اليوم عندنا سوبر ايبيزود غادي نهضروا على واحد لوتي اللي بزاف منكم طلبوني باش ندير اون فيديو عليه. ما بغيتش ندير لا فيديو بالزربه حتى درت فريمون لو تيست ديال البرودوي. هضرت مع لي ديفلوبور كو جو كوني تري بيان. لي ديفلوبور هما ليكيب ديال دروبي سباي اللي كتعرفوا مزيان وليكيب ديال انفلو سباي. انفلو سباي موان دو جون لو كونيس ولكن هذا سي ان اوتي اللي كان كيصلح لانفلونس. انفلو سباي المشكل اللي كان عنده كان غالي بزاف الثمن وما قدرش يبيرسي في لو دومين. دونك داروا اون فيوزيون وخرجوا هذا لوتي فريمون مزيان. درت ليه ان تيست وحنا غادي ندخلوا في لي ديتاي. دونك ندوزو ليكران باش نقول لك لوتي علاش كيصلح. ما غاديش نطول في لا فيديو بزاف، غادي نمشي فريمون ليسونسيال لي شوز امبورطون. الوغ لوتي فيه داشبورد. الوغ الداشبورد غادي نرجع في لافان غادي نفهم لك كيفاش يمكن لك مثلا تشدو غراتوي افي. Ça c'est très intéressant mais bon خلي حتى الاخر باش نقول لك كومون سا مارش. هنا كيريبرتوري شحال ديال لي زانونس فيسبوك عندهم. هذا سي واحد اللوجيسيال اغريغاتور كيمشي غادي يقلب على لي زانونس اللي كاينين في فيسبوك بحال كيما كيدير دروبي سباي. هو راه الموتور ديالو هو دروبي سباي والموتور ديال الانفلونسور هو انفلو سباي وفيزوناهم وقادوا الثمن وباش يخرجوه بلو اتراكتيف. دونك هنا غادي يحسب لك كاع لي بوست اللي كاينين في انستغرام وفي سناب شات باسكو داخل عندهم حتى سناب شات وبار لا سويت غادي يدخلوا تيك توك غادي يدخلوا يوتيوب حتى هو في لي زانونس. دونك لافنيغ اي بروميتور. وكيدير اوسي لاناليز ديال لي شوب. الوغ لاناليز ديال لي شوب غادي يدخل مكونيكتي مع اليكسا باش كيعطيك الرانك ديالهم. غادي يقول لك مثلا منين كيجيو لي فيزيتور واش كيجيو بالاي سي او واش كيجيو بالسبونسوريزي واش كيجيو بالانفلونس ايتترا. حنا غادي نشوفوا داكشي باغ لا سويت. الوغ بروميير بارتي كلاسيك ديال بحال دروبي سباي. غادي تمشي تقدر تقلب باغ مو كلي اولا تقدر تقلب مثلا. شوف النصيحه اللي كنعطيكم اللي ما عندوش دروبي سباي وعوال هو ديبوتون مثلا بغى يدخل لاندستري يقدر يشري هذا اللوجيسيال هذا. اللي عنده دروبي سباي و ني با انتريسي باغ الماركتينغ دانفلونس سي با لا بين. بقى في دروبي سباي سا فا تو كوتي موان شير وخدم في دروبي سباي. الا ما كنتيش intéressé par les placements ou de l'analyse de l'échelle parce que Dropify ça va très intéressant et ça marche très bien. Les mecs qui Dropify درت عليه vidéo on a affiché quelque part هنايا. AdSpy واعر حتى هو très puissant حتى هو كيسولوني الناس لا ديفيرونس بين AdSpy و Dropify. AdSpy très très puissant عاوتاني encore plus puissant que Dropify ولكن الثمن ديالو طالع شويه. il est plus réservé des gens اللي ديجا خدامين و الفلوس ديجا كيدخلوا لهم. دونك هذا هو الكونساي اللي نقدر نعطيكم. اللي بغى يدخل الماركتينغ دانفلونس كليرمون مينيا تري امبورطون تري انتريسون. غادي نفضلوا على انفلو سباي اللي ما كانش كيعجبني بزاف. علاش انفلو سباي فينالمون شنو كان كيعطينا غير حتى غير لي بلاسمون. انت كتشوف غير باش تسبايي لي كونكورون صافي. ما غاديش يعطيك مثلا لي انفلونسور باش تكونتاكتيهم. tu peux les contacter الا كنتي كبير مثلا ولكن باش واحد ديبيوتون يكونتاكتي واحد عنده مليون ديال لي زابوني سي تري كومبلكس باسكو سا فا تو كوتي شير وما عندكش واحد لا فيزيبيليتي. ما تقدرش مثلا تحط جو سي با 4000 دولار ولا 3000 دولار في دي بوست سبونسوريزي. بور ان ديبيوتون صعيبه شويه. alors je me suis un peu éloigné du sujet. دونك هاد لا بارتي ديال فيسبوك كلاسيك كتمشي كتختار لا بلاتفورم اللي بغيتي تسباي. مثلا في هاد لوكا غادي نختاروا غير لي سيت اللي عندهم شوبيفاي وغادي يخرج لنا لا ليست. ابخي يمكن لك تسيبلي باغ بيي غادي يمكن لك اكزاكتومون بحال الاخر راه فيه لي بارامتر افونسي. غادي تشوف مثلا ان نومبر دو جيم مثلا تقول له بغيت تجبد ليا غير لي بوست سبونسوريزي اللي فايتين 3000 جيم غادي يجبدهم ليك. c'est pas la peine de revenir sur la facette هذه اللي باينه بزاف. ensuite très intéressant donc هنا كيعاود يجبد لك داك الداتا. سي à mon avis كيجيني mieux présenté que Dropify. donc غادي ندخلوا لهنايا. alors ce qui est intéressant هنا كيجبد لك les annonces du même annonceur c'est-à-dire هاد لانونس هذه بون راه كتشوف لا فيديو ديالها والمسائل كلها نديروا لها ميوت. يمكن لك تيليشارجي لا فيديو عندك انغوجيستري لا فيديو سو تري سامبل باش تخدمها انت مثلا في لا بوبليسيتي ديالك. مي بون النصيحه اللي نعطيك انك غادي تيليشارجيها ولكن تزيد لها مثلا اللوغو ديالك تبدل الموسيقى دير اون فوا اوف. دابا دو بلوز ان بلوس دو موند زعما اللي بغى يولي بروفيسيونيل في هذا لو ميتي غادي يدخل لا فوا اوف على لا فيديو ديالو. لا فوا اوف هي داك الصوت اللي كي تو ديكري شنو كيوقع في لا فيديو. كيفاش دير لها؟ غتمشي لفايفر غادي تدخل تقلب فوا اوف راه هضرت عليها شحال من مره. غادي تكوموندي لا فوا اوف عند شي واحد عنده لاكسون امريكاني مزيان مثلا ولا شي واحد عنده لاكسون فرونسي مزيان ان فونكسيون ديال البلاد اللي كتسيبلي
غادي تخدم معاه سا تو كوت با تري شير، تقدر تقام عليك بواحد 15 دولار ولا شي حاجه بحال هكا، كتزيد واحد لا فالور لا فيديو ديالك وكتعطيها بلوس دو بوا. دونك هنا غادي يعطيك لي بارطاج داكشي كامل، غادي يعطيك لا ريبارتيسيون كلاسيك اللي كتعرفوا كاملين، ترانش داج واش ام واش فام، لي بي اللي كيسيبليو تري امبورطون. مثلا تلقى هذا البرودوي هذا كيسيبلي بزاف ديال البلدان. شحال من واحد كيسولني علاش كيسيبليو بنان، علاش كيسيبليو الماروك، علاش كيسيبليو لارجي. كيسيبليو هاد لي بي هادو علاقاش فيهم السي بي سي طايح وكيجيبوا لهم دي زانتيراكسيون، غادي تلقاو لي كومونتير ولي لايك هذا ا موندر كو. دونك كيعطيك واحد السوشيال بروف. ملي كتدخل انت كتشوف واحد البوست مثلا ان طونك كليون فيه 1000 كومونتير، tu te dis هذا راه فريمون برودوي زوين ان طونك كليون. بيان سور كتلقى فيه لي بارطاج بزاف، tu te dis هذا سي ان برودوي انتريسون. هنا سوشيال بروف، فهمتي؟ ما غاديش يجيب لك البيع، ولكن كيجيب لك لا بروف سوسيال بور كونفانكر داك الكليون اللي فينالمون غادي يقدر يشري البرودوي. هنا كيبان لك لونغاجمون في لا دوري ديال لا كامباني. سكي انتريسون اوسي كيجبد لك كاع لي بوبليسيتي ديال لانونسور. الوغ هنا ملي كتلقى مثلا ان داك لانونسور دونك مول السيت داير بزاف ديال لا بوبليسيتي، كتقول ان هذا السيد راه غادي كيسكيلي في داك البرودوي، راه خدام لو برودوي، باسكو اون فا جامي انفيستير في واحد لو برودوي الا ما كانش فيه ان بينيفيس. ما غاديش نحط انا 500 بوبليسيتي الا ما كانش كيجيب شي حاجه. هادي راه داير 3، ولكن كتلقى لي داير 70، كتلقى لي داير 100، سا ديبون. الوغ نرجعوا لهنا. دونك جو بونس وريت كلشي في هاد البلاصه هادي. هادشي اللي كاين. بون كيعطيك اليو ار ال ديالو باش الا بغيتي تمشي تشوف لو سيت. هادشي اللي كاين جو بونس، هادشي اللي كاين. ensuite غادي نمشيو لا بارتي كي نوز انتريس لو بلوس، هي لا بارتي ديال لي بلاسمون. الوغ هنا الناس اللي بغاو يدخلوا الماركتينغ دانفلونس، تاع يخدموا مع لي زانفلونسور، سي تري انتريسون. انكور اون فوا كنقول لكم ملي كيكون عندك ان سيت ما تبقاش عوال على واحد لا سورس دو ترافيك. مثلا شحال من ديبيوتون كيبقى عوال غير على فيسبوك ادز، كيدير لا اي سي او لا انفلونسور لا جوجل ادز، غير دو تو، غير على فيسبوك ادز. نهار كيتسد ليه بيزنس ماناجر كيرجع فهمتي بحال ما كان عنده حتى شي حاجه. اي سي تري امبورطون انك ديفيرسيفي داك لي سورس دو ترافيك. دائما كنقولها لكم ايسيي توجور. سي فري لو ديبيوتون يلاه دخل السيمانه الاولى ما غاديش نقول ليه دخل دير فيسبوك ادز، دير جوجل ادز، دير هذا، باسكو سا نا با دو سونس. مازال هو ما فاهم شنو هو جوجل ادز، مازال ما فاهم شنو هو فيسبوك ادز، راه داخل جوجل ادز وداخل الانفلونسور. دونك غادي يتلف اي سا فا لو بروندر واحد لو طون لي طويل بزاف بور ميتريزي داك لي زوتي. دونك لي ريزولطا ما غاديش يشوفهم رابيدمون وما يبقاش مشجع وغادي يلاشي. دونك تفوكاليز غير على فيسبوك ادز، ولكن ابخي ان موا دخل جوجل ادز، دخل الانفلونسور، ابخي 2 موا دخل الايميلينغ. فهمتي انت غادي وانت كتزيد في لي سورس دو ترافيك. الوغ نفهم لك هنا عاوتاني كومون سا مارش رابيدمون. لا ميم شوز كتشوف مثلا لي سيت غير اللي في شوبيفاي ولا غير اللي في وو كوميرس، بون سا ديبون دو سكو تو فوار. كتشوف باغ بي، راه كاع البلدان ديال العالم تقريبا كاينين هنا. بون جو تو ليسري فوار الى دخلتي. غادي تشوف les influenceurs, parce que les influenceurs كيكون عندهم enfin par grade disons، مثلا اللي عنده فوق 100,000، اللي عنده بين 100,000 ل 500,000، ولا اللي عنده فوق المليون اللي غاليين بزاف، فوق العشرات المليون ايتترا. حنا غادي نخليوها محلوله بحال هكا. هاد لوتي مثلا الا مشيتي عند هاد الصغار tu peux les contacter. واحد عنده مثلا 100,000 هذا غادي يقدر يهضر معاك وغادي يدير لك ان بون بري. encore une fois انت مثلا كتبيع، نشوفوا ان اكزامبل، انت كتبيع داكشي ديال البيتس، ما تمشيش عند واحد الانفلونسور كيدير داكشي ديال التك. دائما حاول تشوف داك الانفلونسور اللي عنده علاقه مع لا نيش ديالك. شحال من واحد كيمشي غلط في هذه القضيه هذه، و فينالمون داك البوست سبونسوريزي ما كيجيب ليه حتى حاجه. اوتر ايرور كيديروها الناس هي انهم كيمشيو عند هذوك لي باج ديال مثلا ديال الضحك، تلقى واحد ما كيوريش وجهه، كيوري غير لي بوست ديال الضحك ولا لي ميم ولا شي حاجه. هذوك با تري انتريسون. واخا كتلقى عنده مليون غادي يطلب منك واحد الثمن اللي فريمون صغير، ولكن لو روتور ما كيكونش مزيان. دونك فريمون فيت اتونسيون ملي تمشي عند واحد الانفلونسور، حاول تمشي عند واحد الانفلونسور كي انغاج لا كوميونيتي ديالو. فهمتي اللي هو كي سو بريزونط. شي مثلا شي بنت كدير داكشي ديال الميك اب ولا شي حاجه، بغيتي دير برودوي ديال البوتي ولا سانتي، تقدر تمشي عندها. فهمتي نخليوها محلوله. هنا كتختار واش انستغرام ولا سناب شات ولا كاملين. بون شتي مثلا هنايا الوغ هذا انستغرام راه قبيله بانوا لي دي سناب شات. بون فاصون يمكن لك دير سناب شات ويجبد لك دير سناب شات بوحدهم. الوغ نسدو هادي باش يبين لنا، باسكو ما كاينش بوتيتر ما عندهمش سناب شات بزاف. المهم
انستغرام هو qui m'intéresse انا لو بلوس. خليوها محلوله باش يعطينا كل شيء. الوغ نمشيو مثلا هذا، مثلا نمشيو عند اكزامبل ولا نمشيو لهذا. جو بونس تكون فيه تروك. هنا كيعطيك لو نومبر ديال لي ستوري اللي كاينين مسجلين عندهم. نمشيو لهذا مثلا ديال البيت، هذا فريمون زوين. انت غتشوف لو سيت ديالهم كيفاش داير، باسكو شحال من واحد كيبغي يخدم البيتس ولكن كيخدمها بواحد الطريقه فريمون شينويه وصافي. داك البرودوي داك الكولي لومينو ولا شي حاجه فريمون بازيك وما كيجيبش لي فونط. يسو دي بوركو ما كنجيبش لي فونط، انت غتشوف بوركو. الوغ مثلا مشينا عند كنشوفوا هاد الانفلونسور سميتو هذه السميه ديال لاباج ديالو. هنا كيعطيك لو تو دونغاجمون. الوغ تو دونغاجمون سادير شحال لا كوميونيتي ديالو انغاجي مع حد لونغاجمون كيكبر مع حد انت تو دو شانس دو فونتر. الوغ وهنا كيعطيك بلي كولور، مثلا بالاحمر عندها تو دونغاجمون عنده ناقص شي شويه. دابا هاد الانفلونسور عنده 388000 ابوني و تو دونغاجمون كان خصو يكون طالع شي شويه، يكون فيغ لي 5-6% باش كيبان لك بالخضر وكيبان لك مزيان. مي سا فو با دير كو هذا ما تخدمش معاه. غادي تمشي تخدم معاه، غادي تقول له اتونسيون راه عندك تو دونغاجمون طايح، دونك الثمن ديالك غادي يكون ناقص على شي نهار نهضر لكم على شحال تخلص الانفلونسور. دونك غادي يكون ناقص على الثمن ديال السوق، فهمتي. الوغ بون غادي تشوف لي بلاسمون ديالو هنايا. فوالا بون تو بو الي فوار، جو تو ليسري فوار. بون راك تشوف لا فيديو بلو سون ديالها وكلشي راه مسجل عندهم. وهنا غادي تشوف لي ديتاي على الشوب ديال الشوب اللي داير هاد لا بوبليسيتي. الوغ كتشوف لو نومبر ديال لي زانسيرسيون بوبليسيتير اللي داير في انستغرام. يمكن نمشيو نشوفهم باغ لا سويت. كيجبدهم كاملين 52 وكتشوفهم او كور دو طون. دونك هنا في الغالب راه خدم غير مع هذا، خدم غير مع هذا باش خدم. دونك سا فو دير كو راه كيجيب له الريزولطا. كوما كانش كيجيب له الريزولطا ما يمكنش يدير 52 بوست سبونسوريزي معاه ولا ستوري. دونك سي انتريسون. فوالا نرجعوا للشوب ديالنا. الوغ تلقاه ما دايرش لي زانونس فيسبوك، هذا غير ماركتينغ دانفلونس، استراتيجي ديالو هكا دايره. هنا كيعطيك لي ديتاي على الشوب ديالو، مثلا كيعطيك السميه ديال لو تيم باش خدام، يمكن لك تشوف لو تيم وداكشي كامل. غادي تشوف ان دوطخ شوب غادي تعطينا كاع لي زابس. هذا ما خدام حتى ابس، مثلا خدام كلافيو، خدام بادي، خدام بادي، خدام هادي كلهم كيليستيهم. هنا سا تو دون واحد ليدي ديال لي شوب اللي كيخدموا مزيان، شنو هما لي زابليكاسيون اللي كيدخلوا في لي ستور ديالهم. الوغ شنو بغيت نوريك اخر هنايا؟ غادي يوريك لي شوب سيميلير. غادي يوريك بون لي شوب سيميلير ما غاديش يجبد لك هادو ديال الباتس هذا، غادي يجبد لك دوطخ تروك بون سيميلير دون هذا. مي غنشوفو ستور باش تشوفو كي داير. شوف لا كاليتي باش مصايب ستور فريمون كتبان ماركه ولي فوتو فريمون دو تري تري بون كاليتي. تا فيو لي فوتو كي دايرين غير افوار مع داك الشوب ديالك انت اللي كتبدا ديبيوتون، فهمتي. تري تري بروبر. خلاص هذه فاش كيبيعها 149 اورو، ولكن سي qui ciblait واحد الناس qui ont les moyens d'acheter ce produit. Et vraiment ملي كتشوف les photos c'est des photos de très très bonne qualité. فهمتي براند ما كاينش ندخل لو بوا لو كوير، فهمتي دوك لي ماتيريو نوبل باش يجوستيفي داك الثمن ديالو. لي زانتيريور لوكسيو بحال هكا تري بروبر. نشوفوا شي برودوي. دونك فريمون هذا غادي يصلح لك بور تانسبيري من دي سيت بحال هكا. شدو نقلو ماشي نقلو لا مي بون تا كومبري جو بغيت نقول لك فريمون بور تانسبيري من هاد لي تري بروبر. حتى الكلاب اللي كيديروا كلاب اللي كيكونوا جينيرالمون او دو غام ماشي داك راكس فهمتي اللي ما كتعرفوش واش لابرادور ولا كلب الصياده ولا شي حاجه. بون ما كنضحكش على الكلاب مساكن، ولكن بون غير بور تو دير كو فهمتي لا سيبل ديالهم الا بغيتي تدخل في هاد بهاد لي بري هادو tu dois présenter des trucs de très très bonne qualité. C'est-à-dire même les photos كتشوفهم c'est des photos haute définition مقادين. C'est-à-dire واحد اللي غادي يحط هاد الثمن في هاد البرودوي c'est-à-dire qu'il a les moyens وكيبغي يتهلا في الكلب ديالو. alors bon ندوزو نشوفو نوريكم ان اوتر اكزامبل. نشوفو بون مثلا هادشي ديال الكوسميتيك. alors ندخلو ديريكتومون. Voilà, bon, les placements, bon, vraiment, je te conseille انك حتى هذا طو دونغاجمون ديال عيان شويه. وهنا كيبين لك البلاد فاش كاينه. الوغ هنا اوسي لو كونساي سي دو فاري، فهمتي. ما تمشيش لدوك لي بيي الكبار بزاف مثلا امريكان صافا تكوتي الشيخ فرنسا ولات فضيحه تري تري شير. اي فينالمون ça devient de moins en moins intéressant فهادشي ديال لي انفلونسور.
المهم نشوفوا بلوس دو ديتاي شنو غادي يعطينا. فوالا هذا 296 بوست في مع الانفلونسور و4 سناب شات. فوالا كاع لي بلاسمون prend du temps باش يشارجي. الوغ شتي مثلا هاد الشوب هذا خدام مع بلوزيور انفلونسور، خدام مع هادي مع هادي مع هادي، راهي لون تران دو فاري في اسباني في فرنسا. دونك هاد ستور فريمون عندهم استراتيجي صحيحه اي سيغتينمون كاينين دي مويان كبار دغيغ سو سيت. حنا نشوفو كي داير. الوغ شوف ماشي بالضروري انه كيدير دروب شيبين، يقدر يكون عنده براند ديالو خدام عليها. دونك هذا كيبان فريمون ثقيل. دونك فوالا ابخي ما نطولش عليكم في لي في هاد ليكسبليكاسيون. الوغ نرجعوا للاناليز ديال الشوب. الوغ هادي لاناليز ديال الشوب غادي تكون غير اللي عنده الباك بريميوم. الوغ اللي ما قلت لكمش سيكو كاينين عندك الجراتوي، عندك فيه 250 كريدي دو ريشيرش، هذا غير باش ديكوفري كومون سا مارش وداكشي كامل. عندك ستارتر راه عندك فيه 10000 كريدي دو ريشيرش كيدير $49، ولكن راني داير لكم واحد البرومو غادي نافيشيها لك هنا في ليكرون وغادي نحطها لك لتحت، فيها 20% على الثمن ديال الباك. الوغ ستارتر ما فيهش الاناليز ديال لي بوتيك، حنا غندخلوا باش نشوف الاناليز ديال لي بوتيك. والبريميوم 99 ولكن فيه 100000 صدير 10 فوا بلوس كو سا، وفيه الاناليز ديال لي بوتيك. اللي يمكن لكم ديروا اوسي سي مثلا نتوما صحاب بيناتكم ايكيب ولا شي حاجه، يمكن لكم تشريو واحد، صح ما كاينش اللي غادي يهضر معاكم يقول لك علاش لا دخلتوا تكونيكتيتو، ماشي شغلهم في هذه القضيه هذه، بيسكو عندك دي كريدي دو ريشيرش بحال اد سباي تا هو فيه لي كريدي دو ريشيرش، دخلوا حتى ب 10 بكم ولا حتى ب 100 ماشي شغلهم ان هاد الكريدي دو ريشيرش يسالي. فوالا دونك tu es obligé de racheter mais généralement 100000 راه 100000 راه ما كتساليش. فوالا جيسبر تكونوا فهمتوا هاد القضيه هادي. وفي لافان نرجع لك باش نوريك كيفاش يمكن لك تشد بريميوم افي حتى تشوف. الوغ نرجعوا لهذا الاناليز ديال لي شوب حتى هو لا ميم شوز، غادي يعطيك باغ تكنولوجي. شوف مثلا شوبيفاي كاتيجوري، مثلا واش بغيتي البيوتي ولا البات ولا هذا، المهم كاين بزاف ديال لي شوز. لا سي با لا بين اون با رونتري في هاد لو ديتاي. فوالا وكتدخل هنا كتشوف لي شوب. الوغ اللي ما كيبين لكش مثلا هنا المينياتور سي كو مازال ما شدوش المينياتور تو سامبلومون. ملي غادي يدخلوا المينياتور ديال السيت راه غادي تكون تماك. دونك هنا غادي كلاسيهم باغ تيب دو ترافيك، تادير توب ترافيك ديالو منين كيجي، واش كيجي من الديريكت، على بالك الديريكت غادي يكون في لي زانفلونسور، واش كيجي من الريفيرونسمون، واش كيجي من جوجل، واش كيجي من لي ريزو سوسيو، واش كيجي من الميل، باسكو كاين اللي كيخدم الميل بزاف تري امبورطون تا هو. وهنا الكلاسمون عاوتاني باليكسا. اليكسا اللي ما كيعرفوش هذا واحد لوتي كيكلاسي لي سيت في العالم كاملين. لابونمون اليكسا تا هو راه بالخلاص راه ماشي غراتوي. دونك هنا مدخلين لك اليكسا سي انتريسون. فوالا مثلا هذا السيت هذا فيه 35 انسيرسيون بوبليسيتير في انستغرام عند شي انفلونسور. غادي تشوف الوغ هنا كيما قلت قبيله فهمتي، كتشوف بون السميه ديال لو تيم اللي خدامين به، كتشوف كاع لي زابليكاسيون اللي خدامين بهم، هادشي كامل باش خدامين. هو لي زابليكاسيون فهمتي سوا كوريو دخل شوف لاش كيصلاحوا ولا هذا. بارفوا كتلقى دي تروك تري انتريسون غراتوي ولا بثمن طايح. الوغ نرجعوا للداشبورد باش نوريك كيفاش يمكن لك تشد لوتي غراتويتمون. الوغ هنا كيعطيوك واحد الكود. الوغ هذا الكود اللي كيعطيوك كتحطو مثلا في لي ريزو سوسيو ولا تعطيه لصحابك ولا شي حاجه. الا شراو اترافير هذا الكود كتمشي نتايا عندك 30% الا جبتي 4 ولا جبتي 10 كيولي عندك غراتوي. دونك هما داروا هذه القضيه هذه باش كيولي البرودوي ديالهم فيرال، باسكو انتريسون بور او اي انتريسون بور توا اوسي. دونك الا جبتي 10 ديال الناس شراو سا دوفيان غراتوي بور توا افي. والكونت بريميوم ستادير هذاك اللي كيدير 99 اورو اللي فيه لاناليز ديال لي بوتيك. بون في الاول راك تو اوبليجي دو لاشتي وراه عطيت كود برومو فيه 20%، دونك سي انتريسون اوسي. الا بغيتي ديرها مثلا مع صحابك تدخلوا 3 ولا 4 ولا 5 وشريوه وديروا لي زانفيتاسيون، جيبوا ان ماكسيموم دو جون وغادي يولي عندكم غراتوي افي. دونك هذه واحد الطريقه باش تيستي راسك بعدا واش كتعرف تبيع تخوك ولا ما كتعرفش، واش كتعرف تجيب ترافيك ولا ما تجيبش ترافيك. باسكو الا جبتي 10 صافي راه كتعرف تجيب ان بو ديال الترافيك وراه تو سور لا بون فوا، راه هي الخدمه ديالك. دونك فوالا لي زامي جيسبر ما نكونش طولت عليكم في هاد لا فيديو. جو سي كو سيغتينمون غنكون طولت، راه ملي كنشوف الوقت هنا بان لي راه طولت شويه. الا عجبتكم لا فيديو لايك سبسكرايب، لي ليان ديال كاع هادشي اللي كنهضر لكم عليه راه كنخليهم لكم دون لا ديسكريبسيون. اللي بغى يتقيد دون لا فورماسيون افيك سترايب راه حتى هو لو ليان كاين دون لا فورماسيون. ومرحبا بكم et à très bientôt les amis. Ciao.